الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. جزاك الله عنا يا رسول الله خير الجزاء. جزاك الله عنا بما أنت أهله. جزاك الله عنا بما أنت أهله. أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشف الله بك الغمة. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل عليه في الأولين وصل عليه في الآخرين وصل عليه في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وحبيبك محمد. اللهم اجعله شافعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعله شافعا لنا يوم القيامة. اللهم أوردنا مورده واسقنا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقنا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا واجعله شافعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعله شافعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعله شافعا لنا يوم القيامة. اللهم أوردنا مولده وأدخلنا مدخله واسقنا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين.